مثلث برمودا مش مجرد مكان عادي، ده مكان خلى كل الناس أول ما تسمع اسمه تترعب. اشترك في القناة واضغط لايك وصل على النبي علشان القصة الجاية يمكن تكون عنك. ويلا نبدأ الحكاية. مثلث برمودا مش مجرد اسم غريب، ده المكان اللي خوف أشجع بحارة في التاريخ. في قلب المحيط الأطلسي منطقة مثلث برمودا اتسجل فيها اختفاء سفن وطيارات من غير أي أثر. في سنة 1945 5 طيارات حربية دخلوا المنطقة وفي ثواني اختفوا تماماً. الغريب طيارة الإنقاذ اللي راحت تدور عليهم اختفت هي كمان. وفي 1918 سفينة كاملة اسمها USS سايكلوبس عليها أكتر من 300 شخص اختفت تماماً، ولا حطام ولا ليها أي أثر لحد النهاردة. لكن السر الحقيقي إن المكان ده فيه فجوة زمنية. العلماء اكتشفوا طبقات ضخمة من غاز الميثان المتجمد. أول ما بتنفجر المية كثافتها بتختفي، بتخلي السفن تغرق في ثواني من غير إنذار. وفوق ده كله موجات مغناطيسية بتلخبط البوصلة وبتعطل أجهزة الطيارات. بس الأغرب إن في ناس اختفوا أيام أو أسابيع وسنين وبعدين رجعوا، وكأنهم دخلوا بوابة زمن. عواصف مفاجئة، أمواج مرعبة، وإحساس إنك دخلت مكان العلماء لسه مش فاهمينه. عشان كده مثلث برمودا مش بس لغز، ده من أرعب الأماكن على وجه الأرض. لو عاوزين نتكلم عن أشخاص سافروا عبر الزمن قول لنا في التعليقات.